السلام عليكم. اليوم غادي نديركم طاجين تاع الزيتون مي على ماروكان. سالي بور لي ماروكان. ان فيت هذا الزيتون درت له كويير سوب تاع لا فارين باش كي يغارد لا كولور. هذيك لا كويير تاع لا فارين تخلي لا كولور الغيست فيرت. غادي نديرها في الماء 5 مينوت لو بويون ونزيده ان مورسو دو سكر. ابري ندير لا روسيت تاع الزيتون تاعي نورمال. غادي ندير الطاجين. هذا الطاجين عندي هذا بلا جو لوتيليز با مسخ جو لوتيليز با دايره غير البوافرون ولا يليق. هذا الطاجين اللي عندكم هذا تاع الماروكان ديروا فوق كلكو شوز اون فير باش ما يحرق لكمش النعمه برومييرمون، ودوزيامون باش ما يتهرسش الطاجين. هذا صافي ما شاء الله صافي بريسك 10 ans كو جي الحمد لله جيسكا بريزون جو لوتيليز. نشعل النار، ندير البصل. غادي ندير غير هنايا درت 2 زونيون ودرت 3 تاع الثوم، 3 حبات ثوم. وندير لي طوماط، درت 1 طوماط هنا كومبليت. وندير اللحم تاعي، غندير غير سي كاركيما، سي درت الكركب، فلفل احمر، جانجون، سكينجبير ولا قرفه عود غسلتها. وغادي ندير تو جو ميلونجي تو. دروك غادي نخليها يطيب. نورمالمون درت لي طوماط، لي زونيون، لي لايم، لي كاروت، اللحم. غادي الملح غادي ندير غير هاد الماجيكو باسكو مالحه، غادي نزيدها. مي ما غاديش ندير الملح باسكو ديجا الزيتون فيه الملح، جو با. ولا لا دوزيام بارتي غادي ندير لي فولوفون. غادي نسحق اللحم، بصل ولا كريم ليكيد. غادي نقلي اللحم، نزيد فوقه البصل نخليهم يقلوا غايه، نقطعه اونطي. ابري نزيدهم لا كريم ليكيد وغادي نزيد شامبينيون اوسي. ابري جو فو مونتر كومون جو في ان شاء الله. ان فيغ دو شود وشويه طوماط كونسونطري، طوماط بيوري، لا بيوري طوماط ولا باسكو درت غير الطوماط الاخرى ودرت شويه. راني باغيتها تجي مرقه حمراء ديكو راني بيسك روج، راني زدت شويه طوماط هذه لا بيوري. ودروك نبلع عليها درت ان فيغ دو شود نسيتو. دروك غادي نبلع عليها وراها فو دو وتحتها هذاك البلاطو باش ما تنحرقليش تو. اون فيغ يا ميزور نشوف لا خصني النار ولا ما خصني الماء ولا ما خصنيش. مي دو بريفيرونس ما نزيدوش الماء، ديره كلشي او ديبي. ابري الماء ما نزيدوش نورمالمون. اوترومون درت هاد لا فارس، هادي لا فارس باش نديرها لي فولوفون. درت لي زيسكالوب، درت البصله دابور وشويه الثوم هادوك اللي بقاو لي من الطاجين، ودرت معاهم شويه لي زيسكالوب. طيبتها ان غرو مورسو، قطعتها اون وزدت معاهم لي شامبينيون. كي تقلاو غادي نزيد هاد لا كريم. اللي عنده هاد لا كريم، يعني نهضر على البلاد، سي لا كريم ليكيد يسموها، سينو يديروا الكريم فريش. ماما يتنباع سموها الكريمه السائله. ندير لا مواتي تاع 10 سنتيلتر. ابري نعاود نخليها فوق الفوق فوق النار. كي طيب نعمر بها لي فولوفون تاعي، نزيد فوقهم فروماج غابي، ندخلهم في الفوغ، نشعل عليهم غير من الفوق واحد 5 مينوت باش يفوند هذاك الفروماج غابي سيتو. عاد هاي دروك طابت لي. راني دايره باش نعاود لي زانغريديون. راني دايره الثوم والبصل، دي زيسكالوب اون مورسو ولا اللحم اللي بغيتو، لا كريم ليكيد وشويه ملح وشويه سكينجبير سيتو. نعمر هادو الحق شريتهم، ماشي نورمالمون جو بو الفيغ على ميزون مي كانوا عندي. بهاد لا فاصون. ابري نقبض الفرماج رابي هاولا ونعمر هكا ان بتي بو وندخلهم في الفوغ ما با 5 مينوت صاي سخا كويت ان شاء الله. علي اتو تسويت. هاهي النتيجه النهائيه. دروك هاد لي فولوفون حامين هكاك نحطوهم فوق. تو ديبون لا بريزونطاسيون. حنا نبغيو ناكلو في الطاجين اونصومبل، مي اللي ما يبغيش يحط شاكا سون اسيت. نقلع هذيك لا كانيل اي سي تو. جيسبر كو vous avez aimé la vidéo ان شاء الله. ديروا لي ابوني، و سي يا دي كيستيون
Merci de laisser un commentaire هكاك نفهم و je réponds après plus vite possible إن شاء الله. شهية طيبة والسلام عليكم à la prochaine vidéo.